أهلا بيكم مع فيلم جديد. بيظهر في بداية الفيلم مجرم معروف باسم لورانزو فيتالي، وكان في الطريق لمصنع النبيت اللي كان في مكان منعزل في جزيرة صقلية، وكان معاه حفيده اللي بيطلب منه بمجرد وصولهم إنه يفضل في العربية في الوقت اللي بيغامر فيه هو بالنزول من عربيته، وكان بيتحرك بحذر. وبنشوف إنه بيحس بالرعب بعد ما اكتشف إن عصابته كلها تعرضت للقتل بكل وحشية. وأثناء نزوله للدور الأرضي بيقابل جندي متقاعد في القوات البحرية الأمريكية وكالة المخابرات المركزية واسمه روبرت ماكول، واللي تم احتجازه تحت تهديد السلاح من 2 من الحرس الشخصي لورانزو، واللي بيسأله عن سبب وجوده في المكان. وبيرد روبرت وبيقول للورانزو إنه معاه حاجة المفروض ما تكونش معاه. وبعد معركة سريعة بيتمكن روبرت من قتل لورانزو والحرس الشخصي. وأثناء خروجه من المكان بيلاحظ وجود الولد حفيد لورانزو جوه العربية، وبيأمر الولد بإنه يفضل في مكانه من غير ما يتحرك، لكن الولد بينجح في إنه يضرب النار من سلاح جده قبل ما روبرت يوصل لعربيته، وبيتمكن من إصابته في ظهره وبيهرب بعد كده بسرعة. وعلى الرغم من الإصابة اللي تعرض لها روبرت بينجح في ركوب العبارة والخروج من الجزيرة، لكن بعد كده ولما بيدخل الليل وأثناء ما كان بيسوق العربية بيقف بعد ما فقد وعيه بسبب الرصاصة. وبعد فترة من الوقت بيمر واحد من رجال الشرطة واسمه جويو بانوتشي، وبيشوفه على الحالة اللي كان فيها وبيقرر مساعدته، وبياخدوا المدينة ساحلية صغيرة ومنعزلة في ألتامونتي، وهناك بيعالجوا دكتور إنزو اللي بيتكلم معاه لما بيرجع لوعيه، وبيقوله إن جيو أنقذه من الموت، وإنه مش عارف هل الشخص اللي أنقذه جيو شخص كويس ولا لأ. وبنشوف إن روبرت ما كانش عارف يرد، ولما بيقرر يمشي بيتدخل إنزو وكان مصر على إن جرحه محتاج لوقت عشان يخف، وبيقرر استضافته والإشراف على علاجه لحد ما يتحسن. وبعد 3 أيام من العلاج بيبدأ روبرت في المشي بس بصعوبة. وفي يوم من الأيام بيقرر المغامرة والخروج لاستكشاف المدينة، وكان بيحاول إنه يبعد عن الشوارع اللي كان فيها تواجد لرجال الشرطة. وبينتهي بيه المطاف في النهاية في كازينو، وبيقابل صاحبة المكان واللي كانت كمان بتقوم بتقديم الطلبات واسمها أمينة، وبتقوله إنها بتقدم أفضل أنواع القهوة على الرغم من إنه طلب شاي. وبعد شوية بيظهر جيو مع بنته جابي وبيقابل روبرت، وفي الوقت اللي بتروح فيه البنت الأمينة اللي بترحب بيها بيسلم جيو مفاتيح العربية لروبرت، وبيقوله إنه ما قامش بتفتشها لا هي ولا الشنط، وإنها حاليا موجودة ورا المحطة ويقدر ياخدها لما يحس إنه بقى أحسن. في المشهد اللي بعد كده بنشوف روبرت وكان بيقوم بإجراء مكالمة مجهولة المصدر لمجموعة العمليات التابعة لوكالة المخابرات المركزية، وبيتكلم مع العميلة إيما كولينز عن عملية مصنع النبيت في جزيرة صقلية، وإزاي تم ربطه بتجارة المخدرات الغير مشروعة واللي كانت بتتم بشكل سري في صورة معاملات تجارية. وبعد ما قام بنقل كل المعلومات اللي عنده بيقوم بتعطيل التليفون، ومن ناحية تانية بتروح إيما عشان تنقل المعلومات اللي عرفتها لعدد من عملاء وكالة المخابرات المركزية. أما روبرت فبيقضي الكام يوم اللي بعد كده في التجوال في أنحاء المدينة الصغيرة وبيتعرف على سكانها، وأثناء كل ده بيعرف معلومات عن كامورا واللي كانت واحدة من عصابات المافيا الإيطالية، وكانت بتسبب مضايقات وتهديد للسكان اللي كانت بتفرض عليهم إتاوات أو ضريبة في نظير أرباحهم، وكان ده بيتم بشكل دفعات منتظمة. وفي يوم من الأيام بيلاحظ روبرت إن أنجيلو بائع المأكولات البحرية بيتعرض للضرب على إيد عضو من أعضاء العصابة، وكان شخصية معروفة بكامورا واسمه ماركو كورانتا. وقبل ما يمشي بيشوف إنه كان بيهدد أنجيلو بإنه هيرجع بعد أسبوع عشان يستلم منه المبلغ المطلوب. بعد كده بنشوف ماركو وهو بيروح لمبنى كبير في المدينة، وهناك بيقابل أخوه فينسنت كورانتا اللي بنعرف إنه زعيم العصابة، وكان بيحاول إخلاء المبنى بالقوة. وهنا بنكتشف إن عصابة كامورا بتخطط لمشروع كبير بيعتمد على فرض سيطرتها على المدينة وبناء عدد من الفنادق والمنتجعات والملاهي الليلية. وفي غرفة من غرف المبنى بنشوف شخص مسن على كرسي متحرك، وكان بيرفض الخضوع لأوامر العصابة، وكان نتيجة ده إن واحد من أفراد العصابة بيقوم بتعليق المسكين بره الشباك وبيسيبه بعد كده عشان يموت. أما روبرت فبيشارك إنزو على العشاء وبيستمتع معاه بالحوار، وبعدها روبرت بيصر على مساعدته في بعض المهام اليومية. وفعلا تاني يوم الصبح بيروح روبرت للسوق بدل إنزو، وبيمر على أنجيلو صاحب القلب الطيب اللي بيرفض إنه ياخد أي مقابل من روبرت، وبيقوله إنه شرف ليه إنه يحضر لمحله المتواضع لأول مرة كصديق لإنزو.
في الوقت ده بتوصل إيما وعدد من عملاء وكالة المخابرات المركزية لمصنع النبيت عشان يتم التحقيق بناء على بلاغ روبرت، وهناك بيكتشفوا كمية مهولة من النقود بالإضافة لآلاف الكيلوغرامات من المخدرات الغير مشروعة واللي كانت مخبأة في المخزن. وكان كل ده بمثابة مفاجأة بالنسبة لإيما وزميلها فرانك كونري، وده لأن كل الأنشطة الإجرامية اللي كانت بتتم في المكان كانت بعيدة عن عينيهم، وبيقرروا التحقيق في الموضوع بشكل أعمق. بعد كده وفي يوم ممطر بنشوف إنزو كان بيطمن على جرح روبرت اللي بيسأله عن سبب مساعدته ليه وعلاجه من غير ما يطلب الإسعاف أو الشرطة، وبيرد إنزو عليه وبيفكروا بأنه سأله في البداية عن طبيعة شخصيته وهل هو شخص جيد ولا لأ، وبيقوله إنه اعتبر صمته وقتها علامة على إنه فعلا شخص جيد. تاني يوم بالليل بيتمكن روبرت من استعادة شنطته الخاصة بيه وبيجهز نفسه للخروج من المدينة، لكن فجأة بيسمع صوت جرس بيوقفه في مكانه، وبيلاحظ وقتها إن سكان المدينة بيجروا في اتجاه متجر أنجيلو وبيتحرك معاهم بدافع الرغبة الملحة عشان يعرف اللي حصل. وبيكتشف إن ماركو وعصابته نفذوا تهديدهم وحرقوا متجر أنجيلو بسبب عدم مقدرته على دفع الإتاوة، وبسبب قوة وهيمنة العصابة مش بيقدر أي شخص من سكان المدينة من عمل أي شيء غير إنه يتفرج. بعد كده بيروح روبرت مع عدد من السكان وبيساعدوا أنجيلو في تنظيف الفوضى في الوقت اللي بيراجع فيه جيو فيديو للحادثة، وبيكتشف إن الحريق تم باستخدام القنابل. وهنا بيتصل بالشرطة المركزية وبيطلب منهم عمل التحريات اللازمة عن العربية اللي ظهرت في الفيديو قدام متجر أنجيلو. ومع مرور الوقت بتتحسن الأحوال الصحية لروبرت بالتدريج وبيكون جزء من المجتمع البسيط وبيعمق صداقته مع أمينة، وبيكتشف كمان أنواع جديدة بالنسبة له من الأكلات الشعبية في ألتامونتي عشان يتكيف في النهاية مع أحوال المدينة وسكانها. وكان نتيجة ده إنه بدأ يتضايق من تدخل كامورا المزعج باستمرار في أمور حياتهم والنفوذ الطاغي اللي بقى بيضايقه أكتر بكتير من الأول. وفي يوم من الأيام بنشوف روبرت وكان بيستمتع بفنجان القهوة اللي كان من إيد أمينة لما بيلاحظ إن إيما كانت بتحاول تصويره من غير ما يعرف، وبيروح يكلمها وبيعرض عليها إنها تصوره من زاوية مختلفة عشان الصورة تكون أوضح. وهنا إيما بتسأله إزاي وليه قدر يوصل لكل المعلومات اللي وصلها بخصوص النشاط المشبوه لمصنع النبيت، ورغم أسئلتها الملحة بيرد عليها وكان متمسك بأن ردوده تكون غامضة، وبينصحها كمان بأنها تركز أكتر في شغلها. ولما بتمشي إيما بتناديه باسمه وبيتفاجئ روبرت. بعد كده وفي نفس اليوم بيروح جيو عشان ياخد بنته من مدرستها في الوقت اللي بيستقبل فيه مكالمة من رقم غير معروف بيعرف منه إن جابي خرجت من المدرسة قبل أصحابها. وهنا جيو بيقلق وبيسأل عن بنته وبيعرف إن واحد من أفراد الشرطة أخد بنته من فترة، وبيتوتر جيو كان حاسس بالخوف وبيرجع بسرعة للبيت عشان يكتشف إن زوجته وبنته تم احتجازهم تحت تهديد السلاح من عصابة كامورا. وبعدها ماركو بيضربه قدام عيلته عقابا ليه عشان يتدخل في شؤونهم، وبيهدده إنه هيقتل عيلته لو اتدخل مرة تانية. بالليل بيلاحظ روبرت إن جيو بيخرج من عند إنزو وكان فيه بقع من الدم على وشه، وبيسأله بدافع الفضول عن اللي حصل، وبيرد إنزو عشان يقوله إن الحوادث اللي زي دي طبيعية في بلد تم السيطرة عليها من عصابة إجرامية، وبيقوله كمان إنهم زي السرطان اللي ملوش علاج. تاني يوم بيروح روبرت للكنيسة وبيقابل إيما مرة تانية واللي بتقوله إن اسم لورانزو فيتالي كان مدرك في قائمة أكتر المطلوبين للعدالة لأكتر من 10 سنين، وإن العملية اللي قام بيها كانت ضخمة جدا وإنها استغربت بسبب اختياره ليها عشان يبلغها بالعملية، وبتسأله عن نواياه. لكن روبرت بيغير الموضوع وبيقول لها إنها لازم تركز في سبب استغلال جزيرة زي صقلية في أنشطة التهريب. وهنا إيما بتوعده إنها هتوصل للإجابة في وقت قريب، وبتقوله كمان إنها بتتمنى تعرف إجابة سؤالها لما تقابله مرة تانية. وفي نفس الليلة بنشوف جاي وعيلته وهما في مطعم وكانوا بياكلوا لما بيظهر ماركو وعصابته فجأة عشان يقطعوهم، وبعدها ماركو بيطلب من جيو إنه يساعدهم في تجهيز مركب. وفي الوقت ده بنكتشف إن روبرت كان موجود في المطعم وبيسمع الحوار اللي كان بيدور بينهم، وبيطلب من ماركو إنه يبعد عن جاي وعيلته. وهنا ماركو بيهدده وبيطلب منه إنه ما يتدخلش في اللي ملوش فيه، لكن روبرت بيرد بكل هدوء وبيكلمه عن حبه اللي بيزيد باستمرار للمدينة وأهلها، وبيطلب من ماركو إنه ينقل شغله لأي مكان بعيد عن المدينة، وبيحذره من العواقب لو ما سمعش كلامه. وبنشوف إن ماركو بيتجاهل تحذيره، وهنا روبرت بيهاجمه وبيلوي دراعه عشان يصرخ.
وبيطلب منه إنه يسيب مسدسه فوق الترابيزة ويخرج من المطعم مع عصابته. وبعد فترة من الوقت بيحاول ماركو اللي كان حاسس بالغضب إنه يرجع مرة تانية مع عصابته عشان يقتل روبرت، لكن قبل ما يتمكن من تنفيذ خطته بيظهر روبرت وكان راكب عربية وبيصدم 2 من أتباعه، وبعدها بينزل لمواجهتهم وبيقضي عليهم. وكان ماركو بيحاول إنه يهدده بالسكينة، لكن روبرت بيلوي إيديه مرة تانية وبيطعنه بالسكينة في رقبته عشان يموت في النهاية. تاني يوم الصبح بيتصل فرانك بإيما وكان في روما وبيبلغها بإن في عملية تفجير في المحطة، وإنه اكتشف إن المبالغ الكبيرة اللي تم العثور عليها في مصنع النبيت بيتم استخدامها في عمليات إرهابية. وهنا إيما بتربط بين الأخبار الجديدة وعصابة كامورا، وإنها كمان بتمول الإرهاب بشكل مباشر عن طريق تجارة المخدرات في جزيرة صقلية. وبتقول لفرانك إن مدينة نابولي هي النقطة اللي بيتم منها توزيع المخدرات، وإن أكيد في حد بيساعدهم في المدينة، وبتقول له إنهم لازم يكتشفوا كل اللي متورطين في العملية. بعد كده إيما بتبدأ في التحقيق وبتقابل بعض الشخصيات البارزة في عصابة كامورا، وبتطلب مساعدة الشرطة في مدينة نابولي وبتقابل رئيس الشرطة. لكن بعد كده بنكتشف إن الشخص ده بيحضر جنازة ماركو في قصر فينسنت اللي بيتكلم معاه بعد كده عن إيما، وبيقول له إنها عميلة لوكالة المخابرات المركزية وإنها كمان بتقوم بالتحقيق في عملهم. وكان فينسنت في حالة حزن بسبب أخوه اللي مات، وبيغضب بعد اللي سمعه من رئيس الشرطة، وبنشوف إنه بيقطع إيديه وبيهدده بإنه لازم يركز عشان يكتشف الشخص اللي ورا موت أخوه. وبعدها بيقرر مساعدته وبيبعته للمستشفى عشان يعالج جرحه، وبيحتفظ بإيديه المقطوعة مع كمية من التلج. وفي نفس الوقت وفي مكان تاني بتعرف إيما من خلال مكالمة بتوصلها باللي حصل لرئيس الشرطة. بعد كده روبرت بيكلمها عشان يقولها عن تورط عصابة كامورا في تجارة المخدرات وعن صلتها بالهجوم الإرهابي اللي تم في المحطة. وبنشوف إن مكالمة روبرت بتنجح في إنقاذ حياتها بالصدفة، وكانت هتموت ضحية لهجوم تم بالقنابل من فينسنت اللي حاول يتخلص منها بتفجير عربيتها. بعد كده بيتم نقل إيما للمستشفى، ولما بتشوف فرانك بتحذره من كامورا وبتقوله على كل اللي عرفته، وبيقول لها فرانك إنه هيكمل في العملية. وفي نفس الليلة بنشوف إن فينسنت بياخد جاي وعيلته كرهائن وبيهدد بقتلهم قدام كل المدينة لو ما ظهرش الشخص اللي قتل أخوه. ولما بيمر الوقت ومحدش بيتكلم بنشوف إنه بيضرب النار وبيتسبب في إصابة جيو، وبيهدد بإن الرصاصة اللي بعد كده هتقتله. وهنا روبرت بيظهر وبيكشف عن نفسه وبيطلب من فينسنت إنه يطلق سراح جيو، وبيقوله إنه مستعد للعقاب لكن مش قدام سكان المدينة. لكن بنشوف ان فينسنت المغرور واللي كان نسخة تانية من اخوه بيرفض، وبيقوله ان لازم كل الناس تشوف عقاب اي شخص يفكر انه يقف ضد كامورا، وبعدها بيستعد عشان يقتله. لكن لما بيشوف ان كل سكان المدينة بيبدأوا في تسجيل كل اللي بيحصل بيقرر انه يرجع في قراره. وفي نفس الليلة بيدخل روبرت للقصر من غير ما حد يحس وبيقتل كل الحراس واحد ورا التاني. وكان فينسنت نايم وبيصحى فجأة على نقطة دم بتنزل فوق وشه، وبنشوف ان الواجهة الازازي اللي كانت فوق سريره بتتحطم، وبينجح في الهرب بصعوبة وبيمسك بسلاحه وكان بينادي على افراد العصابة اللي كانوا في الوقت ده في اعداد الاموات. وبعد فترة من التوتر بيتمكن روبرت منه وبيجبره على انه ياخد جرعة كبيرة من المخدرات. ولما بيحاول فينسنت انه يهرب من القصر بنشوف ان روبرت كان وراه، وكان زعيم العصابة بينهار وبيزحف على الارض لحد ما بيستسلم في النهاية. تاني يوم الصبح بيروح روبرت عشان يزور إيما في المستشفى اللي بتشكره لانه انقذ حياتها، وبنشوف ان روبرت كان معاه شنطة وفيها فلوس، وبيحكي لها عن شخص اسمه جريج وبيقول لها انه خسر معاشه بسبب هجوم الكتروني من العصابة. وهنا إيما بتكتشف إن روبرت قدر يوصل للمصنع عن طريق تتبع الهجوم الإلكتروني، وإنه قتل لورانزو وعصابته عشان يرجع الفلوس لجريج. وهنا الفضول بيدفعها عشان تسأله لو كان يعرف داير، وبيقول لها إنه قابله مرة واحدة. وفي المشهد اللي بعد كده بنشوف إيما بعد ما رجعت لبوسطن وبتقوم بتوصيل المبلغ لصاحبه، وبيسألها جريج عن الشخص اللي بذل كل المجهود ده عشان يرجع له فلوسه، وبتقول له إيما إنها هي كمان بتحاول تعرف الإجابة لنفس السؤال، وبعدها بتمشي. وفي يوم من الأيام وفي مقر وكالة المخابرات المركزية في لانجلي بولاية فرجينيا بيسلم فرانك لإيما طرد كان فيه مذكرات لأمها ورسالة من روبرت، وبنشوف إنها بتستغرب. لكن بعد كده لما بتربط الأمور ببعضها بتكتشف إن روبرت كان صديق لأمها وأبوها في وكالة المخابرات المركزية.
وفي المشهد الأخير بنشوف سكان ألتامونتي بيحتفلوا بانتصارهم في مباراة لكرة القدم، وبيشاركهم روبرت في فرحتهم باعتباره واحد من سكان المدينة في الوقت الحالي. وبكده ينتهي الفيلم. كان معاكم الملخصات محمد إبراهيم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. سلام.